انا ما اتحجبتش، ده اسدال الصلاه بتاعي. بس بما ان انتوا عايزين تشوفوني بالحجاب، فانا هطلع لكم في الفيديوهات بعد كده باسدال الصلاه. والله اوفر من لبس افضل البس واقلع هو بتاعي. هطلع لكم باسدال الصلاه. بس بصراحه من غير لف ودوران، وانا ما بحبش الكذب اصلا. انا شخصيا ما بحبش الكذب. انا هنزل شغلي بشعري. بس بما ان انتوا عايزين تشوفوني بالحجاب، فانا هطلع بالحجاب. تمام، هطلع بالاسدال. ده الاسدال اللي انا بصلي بيه يعني. أم... النهارده هبتدي احكي من اول ما وصلت القسم عشان اعمل محضر اشهار اسلام. أه... رحت القسم اعمل محضر اشهار اسلام، قابلت ضابط، حكيت له الموضوع. فاول حاجه شك فيها ان انا ماشيه مع واحد، او ان انا مرتبطه بواحد، فانا عايزه اشهر اسلامي عشانه يعني. فرحت مطلعه من شنطي المذكرات بتاعتي اللي انا كنت كاتباها، وقعدت اتناقشت معاه بتاع ساعتين 3. فعرف ان انا مقتنعه، فراح واخدني من ايدي وطلعنا على ضابط المباحث فوق، وقال له في 1 2 3 4. الاجراء هيبقى ايه؟ قال له هنعمل محضر اشهار اسلام، بس قبل ما نعمل المحضر هنجيب قسط من الكنيسه يقعد معاها. والله اقنعها وخدها معاه. خدها معاه. ما اقنعهاش هنبتدي في اجراءاتنا. ف آم، قعدت جاب قسط من الكنيسه جنب الاسم، وقعدنا في اوضه ضابط المباحث نتكلم مع بعض. فهو قال لي انتي كده بتصلبي المسيح من اول وجديد، انتي كده بتحطي له تاج الشوك على دماغه تاني. فانا قلت له انا اصلا مش مؤمنه ان هو اتصلب، هو ما صلبوه وما قتلوه لكن شبه له، فانا مش مؤمنه بالنقطه دي، شوف حاجه تانية. فقال لي انتي عاجبك ايه في الاسلام؟ ان الراجل بيتجوز 1 و2 و3 و4؟ فقلت له وشرع الطلاق كمان، يعني لو انا عايزه اتطلق بتطلق، مش احسن ما نتحبس في جوازه ما نعرفش نطلع منها؟ مش احسن كده ان احنا نعرف نتطلق ونعرف نتجوز تاني؟ فقال لي طب بلاش كرامة المرأة في الارض، كرامة المرأة في السما فين؟ لما الراجل بيكون ليه 40 حرية. قلت له ما هو حضرتك لو كنت قريت كويس هتعرف ان الزوجة الصالحة بتكون سيدة على الحريات دول. فهو يعني ما لقاش مني فايدة فسابني ومشي. فابتدينا في الإجراءات. عملت محضر إشهار إسلام. تاني يوم خدت المحضر ده ورحت على الأزهر، عملت إشهار إسلام رسمي في الأزهر. وساعتها كان يعني الموظف هو اللي اختار لي سالمة، وقال لي عشان ربنا يسلمك. طبعا كان في مناقشات قبل ما أشهر إسلامي وأقول الشهادتين. فقال لي أنا هختار لك سالمة عشان ربنا يسلمك من اللي جاي، ويا رب يكون ليا في اسمي نصيب. خلصت ورجعت تاني الاسم، يعني مش عارفة هعمل ايه، انا اشهرت اسلامي وطبعا مطرودة. خلاص العيلة هتقلب خلاص العيلة عرفت اصلا، يعني خلاص كانت العيلة اتبلغت ان انا اشهرت اسلامي. فهنعمل ايه؟ رحت قعدت في بيت طلبة، ومن بيت طلبة لبيت طلبة لبيت ناس معرفة لبيت ناس تانية معرفة. معلش انا شكلي داخل عليا دور برد يعني، استحملوني بقى، هقعد اكحكح كتير في الفيديو ده. لا أجرت شقة ونزلت اشتغلت عشان أصرف على نفسي، لأن خلاص أنا بقيت مسؤولة عن نفسي لوحدي. قعدت فترة كده لحد ما حسيت إن أنا مش هينفع أبقى يعني، لا أنا عايزة أرجع بيت أهلي، أرجع وأنا مسلمة، أنا ما عملتش حاجة غلط، أنا ما أجرمتش، ما عملتش جريمة، أنا فكرت وده عقلي وتفكيري وأنا حرة فيه. فجينا نرجع البيت. طبعا كنت راجعة مع الاسم، قوة من الاسم يعني. فهي ماما يعني ربنا يسامحها قالت لهم لا انا مش عايزاها، خدوها. فاضطريت ان انا ارفع قضية.
وإن أنا أدخل بيت أبويا بحكم محكمة. طبعًا كان في مشاكل أنا مش هاتكلم فيها يعني، لحد ما عرفت زوجي أو هو طليقي دلوقتي يعني أبو أولادي بعديها ب5 سنين. وكانت يعني ماما بتروح شقتها وتيجي تقعد معايا شوية وبعد كده تروح شقتها فأنا اتعرفت عليه وهو عايز يتجوزني، فقلت لماما في واحد جاي يتقدم لي كذا كذا كذا. قالت لي طيب. جه على فكرة أنا هتكلم في الموضوع ده بمنتهى الصدق يعني. قلت لها هو جاي اليوم الفلاني عشان يطلب ايدي. فجه في اليوم الفلاني ماما من على الباب طردته. بص هو ساعتها يعني كانت المشاكل خفت قوي كتير يعني اللي هو خلاص ام وبنتها وهي خلاص بقى يعني اللي هو انت حرة بس مش هتقعد معايا عشان بقية العيلة قالوا لها احنا مش هنخش لك بيت طول ما هي قاعدة فيه، فهي بتروح شقتها التانية عشان خاطر اخواتها واهلها وكده. بس كانت علاقتنا عادي يعني اللي هو في مشاكل وبتتنرفز عليا كتير وبتتضايق لما بتلاقيني بصلي، بتتضايق لما بتلاقيني بسمع قرآن، بس اللي هو يعني خلاص بقى يعني. جه ف من على الباب قلت له ايوه. قال لها انا جايه اتقدم لبنت حضرتك. قلت له ما عنديش بنات للجواز. رحت قافله الباب. فكنا بنطق اللي هو ليه يا ماما عملتي كده، ما انت عارفه ان هو عايز يتجوزني وانا عايزه قالت لي لا ما ينفعكيش، مش شبهك. وكانت بتتكلم بصدق، هي مش يعني انا افتكرت ساعتها ان هي رافضاه عشان مسلم وبس. لا هو فعلا ما كانش شبهي. هي كان ليها نظره بعيدا عن ان هو مسلم او مسيحي، بس هي فعلا كان عندها نظره يعني. المهم اتجوزته. كان في ريد فلاج في عينيا قد كده بس انا ما شفتهاش، مش فاهمه ما شفتهاش ازاي يعني. كان في ريد فلاج قد كده في عينيا بس انا ما شفتهاش. اتجوزت، خلفت بنتي الكبيره وبعد كده خلفت ابني وبعد كده خلفت بنتي التالتة وبعد كده انفصلنا. احداث كتيره قوي في الزواج حصلت. انا اتضربت واتهنت واتخنت واتقل مني قوي. كنتش استاهل كده يعني، او ما كنتش مستنيه منه ان يجي عليا قوي كده عشان انا ما عنديش حد يقف له. هو افترى عليا قوي عشان ما فيش حد يقف له، لحد ما خدت قرار ان انا انفصل. وطبعا انا قلت لكم الفيديو اللي فات على موضوع ان جالي تليفون وشفتي بقى المسلمين بيعملوا ايه. انا كنت قادره افرق كويس قوي ان الشخص اللي معايا ده ملوش علاقه بالاسلام. هو مسلم بطاقه، لكن هو لو حقيقي يعرف الاسلام اكيد ما كانش يفتري عليا قوي كده. انفصلت واتجوزت ابو ابني الرابع طبق الاصل العلقه اللي فاتت. اختياراتي تقريبا انا ببقى عاميه ولا ايه حاجه كده يعني. بس برضو قادره افرق بين الاشخاص اللي دخلت حياتي والاسلام اللي انا بحبه واللي انا مقتنعه بيه جدا واللي انا عارفه ان هو حلو قوي. الناس دي متعرفش حاجه عن الاسلام. اللهم اجعلنا من المتقين واجعلنا من المهتدين. وخلفت ابني كريم الرابع وبعد كده اتطلقت برضو. في احداث تانية هحكيها لكم هتبقى حلوه برضو يعني فيها حاجات حلوه. استنوها في الفيديو الجديد. وخلاص انا قررت ان انا هطلع بالاسدال، بس انا نازله شغلي بشعري. حقكم عليا بقى يعني ايه معلش ادعوا لي بالهدايه حبتين 3 وادعوا لي ربنا يرزقني بعمره قريب. اشوفكم على خير. اللهم اجعلنا من المهتدين.